السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ازيكم عاملين ايه؟ يا رب تكونوا بخير. ونبدأ بالصلاة والسلام على رسول الله. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. كلامنا النهاردة بقى للموزعات اللي عايزة تشتغل، وانا اتكلمت قبل كده مرارا وتكرارا عن الموزعات، بس هنتكلم تاني. واتكلمت مرارا وتكرارا عن انا عايزة اشتغل معاكي وكيلة يا مدام دعاء. كلمة وكيلة دي يعني ان انا كده مجهزة نفسي وعندي مخزن وعندي محل وعندي مكان. مش هقولك عندي محل، عندي مكان اخزن فيه حتى ولو في شقتي، وهشتغل اونلاين وهبدأها من الصفر. هبدأ ان انا ما يكونش عندي مكان وهشتغل من بيتي بس على كبير. ازاي يا مدام دعاء؟ كلمة وكيل دي يعني وكيل، يعني بمثابة الشركة موكلاك عنها. يعني انت بتبيع بسعر الشركة وبتاخد بسعر معين عشان تقدر يبقى تحتيك موزعين معتمدين، وتحت الموزعين المعتمدين تجار صغيرين بيشتروا. تمام، تمام، مفيش مشكلة. طب انا كده فهمت غلط يا مدام دعاء، انا اقصد ان انا عايزة اشتغل موزع. احنا عندنا موزع، عندنا موزع معتمد، عندنا وكيل. التجار بقى اللي هم الصغيرين دول بيتعدوا من الموزعين تقريبا. عفوا. فانا عايزه افهمها يا مدام دعاء، برضو انا مش فاهمها قوي. طيب احنا في عندنا حاجه اسمها جمله الجمله وجمله وقطاعي. انت عايز تبقى من انهي شريحه فيهم؟ او انت عايزه تبقي من انهي شريحه فيهم؟ عايزه تبيعي قطاعي بس، ولا عايزه تاخدي وتبيعي جمله، ولا عايزه يكون عندك جمله الجمله وتوزعي جمله وقطاعي؟ طيب دي انا كده هبدأ بكام يا مدام دعاء؟ ايوه، جينا بقى لمربط الفرس. انا اي حد بيقول لي انا عايزه ابقى وكيل اقول له ليه يا حبيبي؟ معاك كام؟ معاكي كام يا حبيبتي؟ فتقولي مثلا هبدأ مثلا، يعني اقل حاجه كام مثلا؟ اقول لها اقل حاجه مثلا 1000 1000 ونص. طب ماشي هبدأ بيهم. الله، مش كنتي بتقولي عايزه ابقى وكيل؟ طب وانا ما ينفعش ابقى وكيل ب1000 ونص؟ ايوه، ازاي يعني؟ ده الموزع اللي بيبدأ ب1500 بيستنى شهور على ما يقدر يكون مبلغ عشان يقدر يجمع منه فلوس، يكسب منه فلوس فيحط ده على ده. فمش هينفع خالص. انا كلمة وكيل دي يعني خلاص، انا الاول كنت بتخدع فيها وافكر ما شاء الله، وادخل بقى بتقلي ومحل وكذا وتعمل وخل. بعدين الاقي الناس يعني اتحركت بقى كده والدنيا مش احسن حاجة في الكلام، فافهم ده انتوا بقى كنتوا مفكرين حاجة تانية. فابتدي بقى ارجع من تاني ونشتغل لا، ده بقى توفير للوقت. معاكي كام؟ معاك كام؟ عايز كذا. يبقى خلاص، يبقى احنا هنبدأ بكذا. يبقى انت كده اسمك موزع او موزع. تمام. تمام. الوكيل ده عنده بضاعة مش هقول ملايين عشان يعني مفيش حد عنده بضاعة بملايين غير الشركة، بس تدخل في الملايين. يعني مثلا عندك نص مليون، عندك بمليون، عشان اقدر ان انا يعني الوكلاء بقى ما شاء الله اللي هم شغالين اللهم بارك. يعني ما شاء الله. في ناس بصراحة بتلعب في كام مليون، في 3 4 مليون 5 مليون بضاعة. دي بقى الوكلاء الكبيرة ما شاء الله عليهم. الوكلاء بقى اللي لسه يعني ماسكين وكلاء جديد او كده، هما اللي بيبقوا ايه مثلا نص مليون مليون الكلام ده كله. ياه، كتير قوي كده يا مدام دعاء. طبعا، عشان دول بيبقوا خلاص عملوا ارضية تحتيهم. بصوا، بيبقى مثلا ايه زي ما انا ما قلت لكم، انا وكيل، تحتيه موزع معتمد، تحت الموزع المعتمد الموزع العادي. ايه الفرق بين الموزع العادي والموزع المعتمد؟ الموزع المعتمد بيبيع جملة وقطاعي، الموزع بس بيبيع قطاعي بس ما بيبيعش جملة. تمام، فهمنا الفرق؟ فهمنا الفرق. طيب بصي يا مدام دعاء، انا عايز حاجة، في حاجة عايزة افهمها كده، مش داخلة دماغي. انا احسن لي ان انا ابيع جملة وقطاعي، ولا احسن لي ان انا ابيع قطاعي بس؟ طيب، انا في الاول رايي ان انتوا تبيعوا قطاعي بس لحد ما تدوقوا حلاوة المكسب وتعرفوا قد ايه المنتج فعال وقد ايه فعلا الناس بتطلبه. طبعا احنا مفيش حد بيشتغل معانا من غير ما يكون مجرب المنتج، فانتوا خلاص متأكدين ان المنتج فعال. انا اقصد فعال مع العملاء، مش فعال معاكم انتوا عشان ما تتفهمش غلط.
انتوا كده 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 او كده جربتوا المنتج، ولازم قبل ما تشتغلوا في اي حاجة حتى لو كانت ملابس لازم تجربوا المنتجات وتعرفوا جودتها وخامتها حلوة ولا لا. تمام. تمام. يبقى احنا اتفقنا ان احنا جربنا المنتج واشتغلنا عليه تسويقه بقى، واحنا بنسوق كده هنعرف اذا كان المنتج ده شغال كويس وبيتباع وبيطلب ولا لا. دي نقطة. النقطة التانية الريفيوهات اللي بتيجي بعد المنتج ما بيتاخد. العملاء دول عملاء مستدامين، هل هم فضلوا عملاء مستدامين معاكم ولا احنا لسه بندور على ناس جديدة عشان نبيع لها؟ كل دي من عوامل نجاح المنتج، عوامل من عوامل نجاح المنتج، وان انت تكمل في المنتج ده بقوة وتدافع واستمات عليه. تمام. فانا ارجح لك في الاول اشتغل قطاعي، بعدين حاول لما تكبر شوية الرأس مال بتاعك خش على الجملة، خليك جملة وقطاعي. يبقى انت هتطلع من كلمة موزع لموزع معتمد. عملت ايه بقى؟ جبت بقى دعاء واسماء وصفاء ونجلاء، كل واحدة بتاخد مني 12 مثلا نمل. اصبح كده ان انا قربت. ايه ده؟ 12 و12 24 و12 و12 24 48. انا رحت في شريحة ال50. طب ما انا فين بقى بيعي القطاعي؟ انا هجيب لي مثلا، انا ببيع مثلا في الشهر مثلا حوالي كده 48 ازازة، وهم عايزين 48 ازازة. ايه ده انا دخلت في شريحة ال100. يبقى انا النمل ده لازم اجيب منه شريحة ال100 الشهر ده. خلاص. لو انا عندي بقى دول بياخدوا ستات خلاص وانا باخد 24، يبقى انا هخش على شريحة ال50. هي كده ماشية كده. خلاص انا بقيت اجيب من المنتج ده شريحة، وفر معايا مثلا 2-3 جنيه في كل عبوة. خلاص بقت زي الفل. بقيت انا كده ابتديت في دايرة، بس لسه ما بقتش موزع معتمد. اولا الموزع معتمد ليه شروط تانية كمان. انت لازم يبقى يكون معاك اي دي، والاي دي عدى عليه فترة ومش عارف ايه، والحوارات دي كلها الحاجات دي بتفرق مع الناس جدا يا جماعة، بتفرق جدا. فامشيها كده واحدة واحدة. انا ما بحبش حد يطلع ينط، لا يمشي واحدة واحدة ويتعب ويشقى. وبعدين يا جماعة في حاجة برضو عايزة اقولها في حكاية ان انت تبقى موزع او انت تبقى موزعة. لما تاخدوا القوائم ده ادرسوها وفهموها وقروها وطبقوا الصور مع البتاع واسألوا، وما تزهقوش من ان انتوا تسألوا كل شوية ده ايه وبيعمل ايه وبيشتغل ازاي وارشه ازاي وامن ومش امن ومش عارفه ايه، واسأل كل حاجة عن المنتج. ليه؟ عشان ابقى فاهمة، عشان لما اتسأل ارد، مش لما اتسأل. مدام دعاء، انا بجيب امثال يا جماعه. مدام دعاء، هو قاهر الدهون بيستخدم للشفاط والجريلات والبوتاجاز؟ طب ما تقري يا حبيبتي. اه. تروح تقول لا انا كده روبوت، انا بنقل فقط، لكن انا مش مشغله دماغي ومش مشغله اي حاجه عندي. لا انا لازم انا اللي اقعد واقرا وابحث وادخل في ما ربنا هيحاسبك على ايه؟ انت دلوقتي خدتي مني المنتج، رحتي سالتيني عنه، وبعدين رحتي اديتي له عميل سالك سؤال جيتي سالتيني. الله، انت تعبتي في ايه كده؟ انت كده ما تعبتيش في حاجه خالص، انت كده ما فيش تعب. والشغل اللي ما فيهوش تعب بيروح يعني اللي بيجي سهل بيروح سهل. فما تنسوش تعملوا لايك وشير عشان الشير بينفع الغير. واستودعكم الله الذي لا تضيع ودائعه. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وراح ارد على التليفون